السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده الفيديو ده مهم جدا، هتوفر في استخدام البطارية بشكل لن تتخيله لو طبقت الخطوات اللي انا هقول لك عليها دي. حوالي 9 خطوات. لو طبقت الخطوات ديت او الاعدادات اللي انا بقول لك عليها او حاولت تطبق ولو كم اعداد منها، هتحس بفرق كبير جدا في استهلاك البطارية، وهتدوم معاك لفترات اطول بكتير من اللي انت بتستخدمها عليها. اول نصيحة ليا يا جماعة بالنسبة لاستهلاك البطارية، ان انت يعني الواي فاي دي دايما شغاله على طول باستمرار باستمرار. كلنا عندنا واي فاي طبعا، فكل الناس عندها مشغله الواي فاي على طول. انت حاول بقى تخلي بالك من الموضوع، ان انت تفصل الواي فاي طالما انت مش محتاجه. الواي فاي ده بيفضل شغال بيفضل شغال على طول، بيسحب من البطاريه، وكمان بيبدا يدور على اشاره لو انت في مكان الاشاره فيه ضعيفه. يعني خلي بالك ان الواي فاي ده من الحاجات اللي بتستهلك من البطاريه بشكل كبير. لو الاشاره عندك في المكان اللي انت فيه ضعيفه او الشبكه مش مغطيه عندك، افصل الواي فاي طالما الاشاره مش تمام، عشان ما يقعدش يستهلك في البطاريه ويبدا يبحث عن الشبكه بشكل مستمر. كذلك من الحاجات المهمه جدا، من النصايح المهمه الاول قبل ما نخش في بقيه الاعدادات، ان انت لو عندك طبعا كلنا التليفونات عندنا بشريحتين، حاول تستخدم شريحه واحده على قد ما تقدر. يعني حاول انك انت لو قدرت تستغنى عن شريحه من الاثنين وتشتغل بشريحة واحدة، هيوفر معاك وهتفرق معاك كتير جدا في استهلاك او استخدام البطارية. الحاجة اللي بعد كده يا جماعة، اي حاجة في شريط الاشعارات ده شغالة او مفعلة وانت مش محتاجها، يا ريت تفصلها فورا. لان انت يعني زي الواي فاي مثلا زي ما اتكلمنا، او بيانات الهاتف، يعني ما تسيبش بيانات الهاتف شغالة على طول، لان طبعا من الحاجات اللي بتاكل في البطارية وبتستهلكها بشكل بشع جدا. نقطة اتصال هواتف محمولة بتشغلها وقت ما تحتاجها بس. يعني الحاجات اللي هي في شريط الاشعارات دي ما تشغلهاش غير اللي انت لما تكون محتاجها. زي الموقع برضو نفس الكلام، بيستهلك في البطارية طول ما هو شغال. فالحاجات اللي هي موجودة في شريط الاشعارات دي تقدر تشغلها وقت ما انت عايزها وتقفلها وقت ما انت عايز. ماشي تمام. فطبعا دي تاني نصيحة مهمة جدا في انك توفر في استهلاك البطارية. ندخل بقى بعد كده في الاعدادات يا جماعة، الحاجات اللي هي المهمة جدا بقى الاعدادات. بعد كده تخش على الحسابات والنسخ الاحتياطي. بعد كده مزامنة البيانات، إدارة الحسابات آسف الأول، وبعد كده بتنزل تحت خالص وتخش على حاجة اسمها مزامنة البيانات الشخصية تلقائيا. مزامنة البيانات ديت اللي هي بتتعامل مع التطبيقات، بتحتاج إن دايما أي معلومات جديدة بتبدأ تزامن البيانات الشخصية بتاعتك معاها، فأنت بتلغي المزامنة دي. شوفوا بقى التفعيل بتاعه، لما بتعمل تلغي التفعيل بيقول إيه: إيقاف تشغيل المزامنة التلقائية يؤدي هذا الأمر إلى خفض استخدام البيانات والمحافظة على طاقة البطارية، لكن عليك مزامنة الحسابات يدويا للحصول على أحدث المعلومات. وطبعا مش هتجيلك الإشعارات بتاعة التحديثات لما يكون الخيار ده مش مفعل. فأنت تعمل الكلام ده يدويا كل أسبوع أو كل يوم أو كل يوم بالليل مثلا، تبدأ تفعل الخيار ده. لو هو زي ما قلت لك أنت لاغي التفعيل بتاعه، الموضوع ده هيفرق كتير جدا، لأن المزامنة دي باستمرار شغالة فبتسحب في البطارية. كمان حاجة مهمة جدا في استهلاك البطارية بالنسبة للاتصالات. الاتصالات دي يا جماعة في شبكة الهواتف المحمولة. خش على شبكة الهواتف المحمولة وتشوف نمط الشبكة بتاعتك اللي انت شغال عليه. احنا كلنا عندنا 4G وفي ناس عندها 5G. نمط الشاشة ده هتدوس عليه كده، ولو هو على 4G حاول تخليه على 3G. 3G شبكة كويسة جدا وما بتستهلكش في البطارية زي 4G. 4G فظيعة، بتستهلك وبتستنزف في البطارية بشكل انت مش ممكن تتخيله. فانت تحاول تخلي نمط الشبكه بتاعه الشبكات المحموله، الهاتف المحمول بتاعك، على 2G و 3G، لان كده انت هتاخد جوده اتصال كويسه وشبكه كويسه، وفي نفس الوقت هتحافظ على البطاريه بشكل يعني ملحوظ جدا. الاعداد اللي بعد كده يا جماعه، الاعدادات اللي بعد كده هتخش على الاعدادات وتنزل على حول الهاتف، وبعد كده معلومات البرنامج، وبعد كده رقم الاصدار بتدوس عليه كتير عشان نفعل خيار المطور. بعد ما بتفعل خيار المطور بتلاقيه نازل عندك تحت كده هنا اهوت، بتدوس عليه وبتخش على حاجه اسمها الخدمات قيد التشغيل. بتدوس عليها كده هتلاقي كل العمليات اللي شغاله يا جماعه في الخلفيه. العمليات ديت او الحاجات دي اهو، كل هو الشريط، كل الحاجات دي شغاله وفي الخلفيه وبتسحب من الجهاز بتاعك. كل اللي انت بتعمله ان انت بتدوس عليه كده وتعملها ايقاف. اي حاجه انت حاسس ان انت مش محتاجها بتعمل لها ايقاف.
دي كلها هتوفر معاك بشكل كبير جدا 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 في البطارية. تمام يا شباب، ده بالنسبة للإعداد اللي معانا. الحاجة اللي بعد كده يا جماعة مهمة جدا برضو، هي في الإعدادات والشاشة وسطوع الشاشة. السطوع هنا يا جماعة تحاول تستخدمه بشكل يدوي، ان انت تقلل السطوع على قد ما تقدر وتظبطه بحيث ان يعني حاجة تبقى كويسة ليك، وفي نفس الوقت تلغي السطوع التكيفي ده. السطوع التكيفي ده يا جماعة بيعلي الإضاءة ويوطيها تلقائيا حسب الإضاءة بتاعة المكان اللي انت قاعد فيه. فده طبعا من الحاجات اللي بتستهلك في البطاريه بشكل كبير جدا. حاول تثبت السطوع بتاعك على درجه معينه انت حاببها او انت مناسبه ليك، وعشان توفر بشكل فظيع جدا في استهلاك البطاريه. بعد كده يا جماعه الاعداد اللي معانا، ان احنا بندخل على التطبيقات كده. عندنا تطبيقات بالهبل على الجهاز بتاعنا، فانت اي تطبيق موجود عندك امسحه، لان التطبيق ده بيشتغل. اي تطبيق عندك مش محتاجه تمسحه فورا، لان التطبيقات دي بتشتغل في الخلفيه وبتستهلك في البطاريه وبتاخد مساحه ملهاش اي لازمه وبتاثر على اداء الجهاز بعد كده. فانت التطبيقات دي ما تحطش الا التطبيق اللي هو اللي انت محتاجه او اللي انت بتشتغل عليه فعلا، وتلغي كل التطبيقات اللي انت حاسس ان انت ما بتستخدمهاش بشكل كبير يعني. ده اعداد مهم جدا يا جماعه، محدش يغفل عنه. المعلومه اللي بعد كده يا جماعه عايز اقول لكم عليها، ان التطبيقات المشهوره زي الفيسبوك وزي الماسنجر زي التليجرام تقريبا زي الواتس، الحاجات ديت يا جماعه لما بتنقفل، يعني هي عشان تقفله لازم تعملوا ايقاف اجباري، يعني ما بيبقاش زي اي تطبيق ممكن لما بتخرج منه يتقفل. لا، ده هو اصلا بيفضل شغال في الخلفيه، ما بيتعملوش غير حاجه واحده اللي هي ايقاف اجباري. ازاي ايقاف اجباري؟ بتدوس عليه باستمرار كده وبتدوس على التفاصيل وتلاقي هنا هو ايقاف اجباري. لما بتدوس عليه كده التطبيق اتقفل، مش هيتفتح غير لو انت فتحته تاني. هيفرق معاك كتير قوي الاعداد ده يا جماعه في الاعدادات البطاريه والمحافظه على البطاريه بتاعتك. الاعدادات دي يا جماعه لو طبقتها بشكل زي ما انا قلت لك كده، لو حاولت تحط الحاجات دي في دماغك وتطبق الاعدادات دي، هتلاقي البطاريه اشتغلت معاك باطول مما تتخيل وهتفرق معاك كتير قوي. تمام يا شباب، يعني حاولوا كده تهتموا بالموضوع ده، لان البطاريه من الحاجات اللي هي بتضايقنا وبتعكنن علينا لما تقل وتبدا عايز تشحنها تاني وكده. يعني هو صحيح الشحن بقى سريع، ولكن برضو بيضايقنا وبيزهقنا عشان ان انت بتشحن كتير واحنا بنستخدم التليفون بشكل كبير جدا. ارجو ان الفيديو يكون عجبكم يا رب، وتكونوا استفدتوا منه. ويا ريت ما تبخلوش علينا باللايك والاشتراك في القناه لو كنت اول مره تشوفنا، ولو عجبك الفيديو. ويا ريت تكتبوا لنا في التعليقات اي استفسارات او اي طلبات لحضراتكم لاي فيديوهات عايزيننا نعملها، وان شاء الله نلبيها باذن الله. شكرا ليكم، ونتقابل الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمة الله.